يقدم. ونادى نوح ابنه وكان في محزن يا بني اركم معنا يا بني اركم معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يحصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي. وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.